نتمنى تكونوا بخير على خير. فيديو جديد اليوم درت معكم هاد ال new look، هاد الميك اب هذا، شوفوا كيفاش جاني. المهم تبعوا الفيديو حتى النهايه. فيديو لقاكم في احسن احوال، انني ندير معكم فيديو خاص بالميك اب. المهم نتوما عارفين الميك اب ديالي clean makeup، ما كنديرش داكشي over. المهم اليوم قررت انا ندير معكم matte makeup. نشوفوا هاد matte makeup كيفاش جينا، لان كيعجبني داك الميك اب اللي ترابي كيكون matte هكا. قررت في هاد الفيديو انني نجربو معكم. ما عرفتش كنبغيو نديرو الميك اب ديالنا ويجي الميك اب ديالنا زين بحال هكا، ما يبانش الماكياج ديالك بحال دايرة التراب لوجهك، بحال وجهك مكجبر. ضروري خصنا نديرو ال primer اول حاجة كنديرها باش الميك اب ديالنا يجي زوين وكتحسي به ميك اب ناعم، ماشي ميك اب بحال دايرة التراب لوجهك. بنات الا كنتو غاديين لشي مناسبة جيبان الميك اب ديالكم عندك النهار، حاولوا ما امكن انكم ديروا ماسك، تقشروا البشرة ديالكم، ديروا البشرة ديالكم في الماء بارد، يعني باش البشرة ديالكم تبان نقية والماكياج كيبان اكثر. علاش لما انا كندير معكم الماكياج نهضر معكم شوية، كيعجبني نهضر، نقدم نصائح. شفت البنات صغار كيتفرجوا فيا، قلت علاش لما انا كندير الماكياج ونعطيكم بعض النصائح اللي تقدروا تستافدوا منها. بزاف البنات خاصهم يسمعوها. حاولوا تطوروا من روسكم، حاولوا تعرفوا الحوايج اللي زوينة فيكم، تعرفوا اشنو كتبغيو، تعلموا مهارات جديدة، حاولوا تكتشفوا روسكم، حيت الانسان ما مكتشفش راسو. مثلا انا كتعجبني السباحة، كيعجبني الرسم، كيعجبني قراءة الكتب، ركوب الخيل. انا كنصح البنات اللي باقيين صغار، مثلا بنت كتقرا في ال collège ولا بنت كتقرا في lycée، باقا ما حققت حتى شي حاجة، ما شديتي باك، باقا ما درتي la fac، باقا ما خدمتي، باقا ما دوزتي les stages، علاش كتمشيو تهلكوا روسكم وكتدخلوا في علاقات؟ بنات اللي قل من 22 سنة بعدوا على العلاقات، ما تدخلوش في العلاقات، هاد داكشي غير كيدمركم وكيطفيوكم. انتي في هاد الوقيته خاصك تبني المستقبل ديالك، عندك واحد الطريق طويلة، خاصك تركزي على الاهداف ديالك والمستقبل ديالك وشي حاجة اللي غادي تعاونك في المستقبل ديالك. نتوما اشنو كتمشيو ديروا؟ كتمشيو تبغيو وتصاحبوا ليا وكتدمروا روسكم. شحال ديال البنات دابا خرجوا على روسهم بسبب الحب اللي خرج عليهم. كتبغي واحد وهي باقا في سن المراهقة، البنت باقا صغيرة، صافي كتقول هذا هو الحياة ديالي، الحياة ديالي كاملة واقفة عليه، الا ما هضرش معايا كنتخنق غادا نموت. كتدخل في اكتئاب، كدير راسها الامراض، كتخرج على القراية ديالها، ما كتبقاش مهتمة بالقرايه ديالها، كلشي بسبب الحب. قلت لكم الحب كيطفيكم وانتم باقين يلاه بديتو. عافاكم بعدوا على العلاقات. الا بغيت تدخل في شي علاقة تكون حددت الاهداف ديالها، عرفت المستقبل ديالها، تتخدم تدير علاش عاد لا بغات هذيك الساعة تعيش الحب. حيت الحب لا ركزتي ودرتي الحب في بالك صافي كيبقى يبان لك غير الحب، كتهملي كلشي حتى من راسك كتهمليه، عقلك كيبقى مركز غير على الحب. عافاكم بقيت كنهضر معاكم. ندوزو للحجبان. انا الحجبان ديالي ما عندهم تا قود، ما عندهم تا ساس، غادا غير نمشطهم. عيشوا style المراهقة ديالكم، عيشوه احسن واحسن، ما تمشيش تغرقي راسك وتدخلي في اكتئاب وتمرضي راسك بسبب علاقات تافهة. فاش غادي تكبري غادي تندمي تقولي علاش انا دمرت راسي بايدي، يعني تقولي اشنو كنت كندير، كنت كنضيع غير في الوقت ديالي وما درت حتى شي حاجة في المستقبل ديالي. على سبيل المثال نعطيكم قصة ديال واحد البنت، عليا واحد المرة قصة ديال واحد البنت كتعاود لهم، قالت لهم انها كانت بنت كتقرا مزيان، باب صاحبتها قرتها، عاوتاني الصحابات هادي هضر اخرى، يعني عارفه عاوتاني مع من تصاحبوا، عارفوا شكون تختاروا. واخا حنا ما كنعرفوش الانسان من الداخل ديالو، ولكن البنات عرفوا اشنو تختاروا، عرفوا مع من تكونوا، مع من شك، مع من شبهتك. بعدوا على الصحابات اللي كيخرجوكم من الطريق، اللي غادي تخرج عليك، اللي كسوله هامله راسها، ما كتقراش مزيان، ما مهلياش في راسها، باغا غير تضحك، باغا تلعب. ديك الصحابات اللي كتجرك الهاوية، اجي نخرجوا اليوم، اجي اليوم علاش ما نغيبوش، اجي اليوم كذبي على داركم، يلا نمشيو نقولوا لهم غادي نمشيو نديرو السويع، واجي حنا نمشيو ندورو ونمشيو لهاد المدينه، وخبي على داركم. دارهم ما مسوقينش ليها، ولكن انت كتبغي، هي كدير الحاجة الخايبه، كتبغي حتى انت ديري داكشي. ماشي غير بوحدها اللي تسقط وبوحدها اللي تخرج على راسها، كتبغيك حتى انت تجرك باش تكون مرتاحه. راه ماشي غير انا بوحدي اللي غادا ندير هادشي. البنت انها قالت لهم، كانت بنت مأدبة داخله سوق راسها وكانت كتقرا مزيان، بسبب صاحبتها هي اللي خرجت عليها، بقات عليها انت معقده، انا معقده. شي واحد يقول لك علاش ما كتهضريش مع الدراري؟ معقده، علاش ما كتخرجيش من داركم؟ يلا نخرجوا اليوم مجموعين حنا والدراري، يلا نخرجوا. معقده، انا معقده، انا بغيت نكون معقده، واش عندك شي دخل فيا؟ انا معقدة عاجبني راسي. راه ماشي الا قالت لك معقدة كتقولي بصح انا معقدة ولا خصني ما نبقاش بحال هكا، اجيت انا ارتبطت، انا نتعرف على الدراري. معقدة كاينين بزاف الحوايج معقده، معقدة لمصلحتي، بعيدة على الدراري، شي حاجة مزيانه ليا، ماشي شغلك. توصل حتى تقول لك انت معقده، هذه ماشي صاحبتك، صافي évitez عليا الزعتر. ودابا غندوزو foundation. هذا البنات زوين بزاف، كوريا foundation. هذا خلاني نبغي شي حاجة سميتها ال foundation. باش نكملوا القصة ديالنا، بقات عليها صاحبتها بهذيك الهضرة باش تخرجها للطريق، بقات عليها اجي انت معقده، اجي تصاحبي تتي جربي، انا راني مصاحبه وشوفي كيفاش انا فرحانه. صافي بقات عليها البنت، صافي مشات طاحت دارت علاقة مع واحد الولد ولات كتبغيه. البنت عمرها عرفت شي حاجة سميتها الحب، صافي بغاتو، داك اول واحد اتبغيه في حياتها، ولات هامله القراية ديالها، ولات هو اللي كيبان له هو محور الكون. صافي اللي قالها لها كتبغي ديرها. صاحبتها حتى هي باش تمشي تنصحها، لا راه هي اللي دخلتها وخلتها دير ديك العلاقة اللي هي علاقة اصلا محرمة. ما كانش هذيك العلاقة اتادينا، علاش ربي غادي يحرمها؟ خلاها حتى ولات كتبغيه ولا كيطلب منها شي حوايج خاصها ديرهم. نتفارقوا، غادي تصوري ليا ولا غادي نتفارقوا، صافي سالينا، ولا كيهددها بهادشي. البنت ولات كتبغيه بزاف، صافي كتقول هو كلشي، كنبغيه. البنت ولات كتصيفط لي تصاورها بحال هكا، ولات كتخرج معاه، صافي حتى دمرت راسها، خرجت للطريق بسبب غلط دارته في الصغر ديالها. بغات واحد ودمرها وخدا اغلى حاجة عندها. حنا البنات اغلى حاجة عندنا راكم عارفينها، ودمر لها حياتها. والبنت باقا في سن الزهور، يعني ما تدبليش راسك وانت باقا صغيرة يلا بديتي. شنو ولات كدير؟ ولات كتخرج اي واحد كتخرج معاه، مع هذا مع هذا مع هذا، غير باش تنسى. والمشكلة هو مشى تزوج البلاصة الحومه اللي كانوا ساكنين فيها باش يفقسها. والبنت دابا ولات مسكينه خرجت للطريق، ولات كتكمي كتشرب بسبباش؟ بسبب الحب. وكانت كتقرا مزيان حتى صاحبتها ما بقاتش معاها. ماشي درت ال foundation. دابا ندوزو لل concealer. كاملين بحال بحال، كاملين ناقصنا الحنان، كاملين نقدروا والدينا ما عطاوناش هذاك الحنان اللي بغينا كاملين، ولكن ما مشيناش لديك الطريق، ما مشيناش نقلبوا على واحد اللي غادي يزيدني. انا غادي يعطيني الحنان، انا الحنان نعطيه لراسي. انا بابا ما عقلش عليا، لاحني، انا ما عنديش الحنان، صافي على واحد الولد صافي هو اللي غادي يعاودني. واش باباك ما عقلش عليك، باباك ولاحك وانت صغيرة وما عقلش عليك وما عمرو عطاك الحنان، وغادا تمشي تقلبي على واحد، هذاك الواحد كي عرفتي واحد غادي يعطيني الحنان وغادي يعوضني على كل شيء، غادي يدمرك، ماشي غادي يعوضك على كل شيء، غادي يزيد يخرج امك شي حوايج عمرك كي عرفتيهم. كاملين ناقصين حنان، ولكن كنعوضوا روسنا بحوايج اخرين، او كنقولوا حتى نتزوجوا ان شاء الله، او الشخص المناسب اللي غادي هو يعطيك الحنان، غادي يكون الاب، الاخ، السند، الام، الاخت، غادي تلقاي فيه عائلتك كاملة. عارفه اننا كاملين بحال بحال، كاملين. كنبغيو اللي يهتم بينا، اللي يقدرنا. تقدر تكون عندك مشاكل في الدار، حتى واحد ما كيتسوق لك، كتبكي سد عليك في واحد البيت، شي واحد ما كيسول فيك اشنو درتي اليوم، ما عطيكش اهتمام. داركم يلا مضربين مع المشاكل ديالهم، كتبغي تشكي عليه، اللي غادي تبغي تعاودي ليه الاسرار ديالك. ضروري كنبغيو شي واحد في الحياة ديالنا اللي كيزيد بينا، اللي كيهتم بينا، ولكن ماشي واحد اللي غادي يمرضنا. الدنيا ولات خايبه، ولات امراض نفسيين معقدين. كاين اللي هو مريض غادا تلاقاي معاه، ما باغي يتلاقى مع شي بنت اللي دمرها، اللي خرجها الطريق. عندي عقد نفسيه، غادي نتلاقى مع واحد البنت اللي غادي نخرج فيها كاع الامراض النفسية ديالي، غادي نضحك عليها، غادي ندوز بها الوقت، صافي نخليها حتى تبغيني. تلاعب، فن التلاعب. نتوما ما عارفينش فن التلاعب، كاين واحد الكتاب على فن التلاعب. غادي نبين لها الحنان، نبين لها كنبغيها، نعوضها، ولكن من بعد غادي يجي فن التجاهل ترى ديالو، بدا يتلاعب بك. ومالنا حنا على هذا المرض، مالنا على هاد العصام. لا، انا كنصح دائما راسي، وهاد النصائح اللي كنقدمهم لكم كنعاودهم نقدمهم لراسي، فهمتوا؟ بحال كنصح بهم راسي وكعطيتهم لكم حتى نتوما. يعجبني بحال هكا ننصح الناس، نقدم للناس نصائح اللي غادي تفيدهم البنات الصغار باش ما يمشيوش للهلاك، واخا هما راه عارفين هادشي ونتعاماو. بعض المرات حنا كنكونوا عارفين هادشي وكنتعاماو. شحال cute. نهضر لكم شوية على الصحابات، كيفاش تكوني صاحبة راسك. هاد الوقت ديري معارف فقط، صاحبك هو راسك، بغي راسك، تقربي لراسك. خاص دائما البنات تكون عندنا واحد المذكرة صغيرة، عندك سر نعاودو تما في هذيك المذكرة. عافاكم البنات، حاولوا ديروا علاقات مع روسكم. خرجي نخرج ليهم مع راسي، غادا لواحد القهوة مع راسي، عندي فلوسي في جيبي، غادا نمشي لواحد المقهى ناخذ عصير، ناخذ حليب بالشوكولات، ناخذ شي حاجة ندوز الوقت مع راسي. حنا عارفين في هذا الوقت كتبغي شي وحده لا تكون قريبه لك، لا تعاودي ليها شي حوايج ما تقدريش تعاوديهم لماماك، امشي انا نعاودهم صح. لا، علاش انا ما نقدرش نعاود هاد الحوايج لماما؟ ماما اللي ولدتني، ماما لا تبغي ليا مصلحتي، ماما اللي كتوقف معايا، ماما هي الدنيا وما فيها. علاش انا غادي نمشي نعاودهم لواحد الوحدة؟ عافاكم، ماشي كلشي كيبغيك، راه حتى شي واحد ما كيبغي يشوفك ناجح واصل. غير في المدرسة على سبيل المثال كتكونوا نتوما صحابات غير في الفرد، ما حتى شي حاجة. في lycée جبتي حسن منها وانت جالسة حداها، انت جبتي 16 وانا جبت 10. علاش هادشي غير في المدرسة؟ غير في المدرسة اللي كنتي غير كتقراي حسن منها غادي تحسدك، اكيد ما غاديش تبين لك، ولكن غادي تحسدك. في صاحبتك انها ما كتبغيكش وغير كتنافقك، اللي هي انك كتبداي تعاودي لها على المشاكل ديالك، تقول لك لا اختي صافي بركة بركة، انا مشاكلي يكفيوني، دايرك صاحبتي باش نعاود لك شي حوايج اللي كيضروني في خاطري، انت صاحبتي غادا تعاونيني، توقفي معايا، غادا تعطيني نصائح، انت غير في التسلاف، اجي نتسلف من عندك، اجي عطيني هذا، اجي عاودي لي على السيمو، اجي عاودي لي اش دارت غزلان البارحة لقاها باها مع صاحبها، هرسوا لها التليفون، ما كتقول لك اجي نمشيو نقراو، اجي اليوم علاش ما نمشيوش نزيدو السوايع، علاش اليوم اللي ما نمشيوش لهاد البلاصة، علاش اليوم ما نمشيوش نسافروا نبدلوا الجو، نديروا شي activité جديدة، نتعرفوا على شي حاجة جديدة، نمشيو للسينما نتفرجوا في شي فيلم. اما الصحابات المغيارات بلا ما نهضر عليهم، ديك الصاحبة المغياره المشراره النحقاده حاسداك، ما كتبينش لك، اكيد ما تبينش لك، ولكن انت كتحسي اوف علاش انا شعري هكا، بغيت غير نعرف سعداتك انت شعرك. شوفي انا شعري دائما خاصني نبقى نصايبو، شعرك رطب كاع ما كتحتاجي تصايبيه، شوفي وجهي انا فيه الحبوب، دائما كتبقى تقارن، لا تبدا تهضر في فلانه وفلانه وفلانه، فاش كتخرجوا كتلقاها السلام كي دايرة حبيبه ولا باس، بعدي عليها. دوك جماعة المنافقات، صاحبه علاش بدات تقول لك على تصاحب وجبت لك داكشي العلاقات المحرمة، بالي كتبغي تطيح بك، كتكونوا مجموعين وشي حاجة درتيها غير انت وياها كتحرجك قدام الاولاد، اكثريت كتصرف فاش كتشوف الدراري او كتزاد نغزه، كتولي باغا تطيح بك وتبينك راكي خايبة وديرك ضحكه قدام الناس. ماشي صاحبتي، ديري في راسك. ان ديك الصحبة ديال lycée، ديال ال collège، la fac، اننا كتجمعنا المدرسه، شوية ديال الضحك صافي. والصاحبه اللي تخاصمي معاها تمشي تعاود الاسرار ديالك ماشي صاحبه. كتشوفوا البنت المجتهده في القسم بقاو عليها معقده، مسمومه. فاش كبرت عاد عرفت علاش هي هكاك، داخله سوق راسها، ماشي معقدة وماشي مسمومه، مبعده من التبرهيش والحسد والغيرة ديال البنات والحقد ديال البنات. هذيك مزيان، برافو ليها، برافو ليها، برافو ليها. هدف عندها، مستقبل قدامها، جات باش تقرا، ما جاتش باش تكون علاقات وصداقات والخوا الخاوي. جات تقرا، شوية ديال الضحك، شوية كنديروا شوية ديال البساله، ولكن الهدف الاساس ديالنا في المدرسة هو القرايه. خاصنا نركزوا على اهم حاجة عندنا جينا على قبلها، هي انا علاش فايقه؟ واش فايقه؟ كاينه اللي فايقه جي على قبل صاحبتها. انا جاية للمدرسة على قبل صاحبتي، انا جاية للمدرسة على قبل الضحك. بال bronzer بنات، عندي هذا وعندي هذا، ما عرفتش انا واحد غادي ندير. هذا زوين بزاف، هذا قوي. غادي ندير نقيطات. وجهي كيولا ما تحكموش عليه حتى نساليو عاد باش حكمو. غنديرو ال eye shadow والريسيل والايلاينر، عاد ندوزو لل lips. الصحابات المنتقدات، اي حاجة لبستيها ما جاتكش، انا ما محتاجاش الراي ديالك، كتنقزيها بوحدك. مالكي على هاد العكر؟ مالكي على هاد الصباغه؟ مالكي على داك الشعر كل مرة تصايبي فيه؟ ما سوقكش، ماشي شعرك. انا اللي غادا تبقى تنتقدني وتبقى تطيح مني، واي حاجة خاصها تعلق عليها ما عندي ما ندير بها. ال blush البنات دائما كنديرو في هاد البلاصة وكنطلعو بحال هكا. درت هاد جوج كبالات فوق راسي ما كيديروا لي حتى زعتر. غادا ندير لهم الشيشوار، نشوشر، غندير لهم الشيشوار. يلا ندير لهم الشيشوار، خليهم يسخنوا تما ويطلقوا. دابا عاد باش يبان لكم الماكياج. هالو حسيت براسي وليت مبدعة. لبسوا ال outfit ديالنا. المهم شوفوا اش نلبس، باش درت في يديا هاد الدبيلي شحال زوين. هذا كتخديته من SHEIN، يا ربي ما يتخبلش. my God، perfect. شوفوا ليا الماكياج كي جاني، حتى مع التسريحه ديال الشعر حسيت براسي wow wow، I love it. خليو لي commentaire و j'aime على الفيديو، وكنبغيكم بزاف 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 بزاف. I love you.